سيجما الفترة الماضية جالسة تغري المصورين بالعديد من العدسات الرائعة، وأنا اليوم جاي أتكلم على واحدة من أحدث عدسات شركة سيجما اللي هي 16-28 f2.8 DGDN، واحدة من أروع العدسات اللي أنتجتها شركة سيجما. واللي رهيب في هذه العدسة مو بس إنه فتحة العدسة فيها f2.8، بل إنه وزنها خفيف، وفوق هذا كله عدسة وايد، واللي يعتبر شيء نادر إنه تلاقي عدسة وايد و f2.8 بهذا السعر وهذا الوزن. أنا محمد مشعل وهذا قناتي مش فوتوغرافي. هذا القناة هدفها الأساسي هو تطوير المصورين، إن كان في مجال المعدات أو حتى أساليب التصوير. فإذا أنت جديد على القناة تقدر تقرر إذا أنت كنت حاب تشترك أو لا. فاليوم أنا جاي أكلمك على واحدة من أحدث عدسات شركة سيجما اللي هي 16-28 f2.8 DGDN، واللي بالنسبة لي هذه العدسة راح تغير كثير من الأشياء بحكم إنه وزنها جدا خفيف، بالإضافة إلى هذا هي f2.8 وعدسة وايد. فيلا نختصر الوقت ونبدأ نشوف المميزات الخاصة بالعدسة الجديدة من شركة سيجما. بداية 16-28 ال f2.8 من شركة سيجما هي عدسة مخصصة لكاميرات الفول فريم. فزي ما تعرفوا كان في عدسات من شركة سيجما مخصصة لكاميرات ال APS-C زي عدسة ال 18-50 ال f2.8 اللي سويت فيديو عليها قبل كذا، وراح اترك لك الفيديو فوق، واللي هي تعتبر عدسة مميزة. فهذا العدسة مخصصة لكاميرات الفول فريم، سواء كانت سوني A7 III A7 IV أو حتى A7 S3 وغيرها من كاميرات الفول فريم من شركة سوني اللي تعمل على الإي ماونت. وزن هذه العدسة 450 جرام، واللي يعتبر وزن جدا مناسب على عدسة وايد، وفتحة العدسة فيها f2.8. وبنفس الوقت بإمكانك انك انت تركب فلتر اندي على هذه العدسة، عكس اللي احيانا بعض العدسات الوايد ما تقدر انك انت تركب عليها فلتر اندي بسبب كبر حجم الاليمنت اللي موجود، او نقدر نقول الزجاج الخارجي للعدسة. فحجم الفلتر في هذه العدسة 72 ملم. إذا بتكلم على التصميم الخارجي للعدسة، فغالبا عدسات سيجما شكلها بسيط وأنيق، وزي ما تشوف قدامك في رينج خاص للفوكس، والرينج الثاني تقدر انك انت تتحكم فيه بالزوم، سواء كنت تبغاها على 16 ملم او على 28. وفي على جانب العدسة الزر اللي بامكانك انك انت تتحكم فيه على العدسة، سواء كنت تبغاها اوتو فوكس او مانوال فوكس. وبنفس الوقت الماونت حق العدسة مصنوع من المعدن، وبنفس الوقت مقاوم للماء. وإذا تكلمنا على واحدة من أكثر المميزات اللي تهم أي مصور في أي عدسة، هو موضوع الفوكس وسرعة الفوكس. فعدسة سيجما 16-28 ال f2.8 الأوتو فوكس فيها أداؤه جدا رائع، وأبدا ما كنت أتوقع إنه عدسة ال 16-28 بيكون سرعة الفوكس فيها بهذه الطريقة، بالذات إنه شركة سيجما عندها عدسة ال 14-24 اللي هي الارت، وهذه العدسة جاية تقريبا قريبة جدا من عدسة ال 14-24، لكن هذه الكونتمبرري من شركة سيجما أمانة أداء الفوكس فيها بالنسبة لي كان جدا مبهر. ومن الاشياء اللي دائما نتكلم وهي تهمني في موضوع انه العدسه يكون فيها اوتو فوكس، هو انك انت لما تستخدم العدسه في تصوير الفيديو، هل صوت محرك الاوتو فوكس داخل العدسه مزعج؟ وهذا شيء يعتبر سلبي اذا انت بتصور فيديو. لكن امانه عدسه السيجما 16-28 كان اداء الاوتو فوكس فيها جدا رائع بالفوتو والفيديو، وبنفس الوقت صوت محرك الفوكس لا يكاد يكون مسموع، وهذا الشيء يعتبر شيء جدا ايجابي بالذات لمصورين الفيديو. والجميل ايضا بالفوكس في هذه العدسة انه يساعدك انك انت تاخذ الفوكس على اماكن جدا قريبة من العدسة، وهذا الشيء بيعطيك بعد جدا جميل، بالذات اذا انت كنت تبغى تصور مثلا بورتريه بمنظور مختلف، او حتى اذا انت بتصور بعض صور اللاندسكيب اللي حاب تظهر فيها بشكل مختلف عن الشكل المعتاد في صور اللاندسكيب. واذا بتكلم عن الفلير والجوستنج في هذه العدسة، زي ما تشوف انا جالس اشارك معاك بعض الصور اللي صورتها باتجاه الشمس في هذه العدسة، وزي ما تشوف الفلير نقدر نقول انه هو يعني متحكم فيه، وبنفس الوقت الجوستنج ما لاحظت انه في جوستنج في هذه العدسة، وامانة كان ادائها جدا ممتاز. حتى الاوتو فوكس لما كنت اصور وانا باتجاه الشمس، كثير من العدسات تفشل في مهمة الاوتو فوكس لما يكون انت جالس تصور باتجاه الشمس، لكن امانة هذه العدسة كان الفوكس فيها جدا رائع حتى وانا اصور باتجاه الشمس.
اما عن الفوكس بريذنج في هذا العدسه، واللي ما يعرف ايش هو الفوكس بريذنج، احيانا بعض العدسات لما انت تجي تاخذ الفوكس على منطقه قريبه وبعد كذا تاخذ الفوكس على منطقه بعيده، يكون في تغير بسيط احيانا في البعد البؤري، وهذا الشيء احيانا ياثر في تصوير الفيديو. فلما استخدمت عدسه ال 16-28 من شركه سيجما عشان اشوف الفوكس بريث، امانه كان الفرق جدا بسيط لما اجي استخدم العدسه على ال 16 ملم، فكان في فوكس بريذنج جدا بسيط. اما لو انت صورت على ال 28 فيختفي الفوكس بريذنج. واحدة من المميزات اللي تعتبر جدا رهيبة في عدسة السيجما 16-28 انه الزوم يكون internally او الزوم يكون داخل العدسة، فبالتالي اذا انت زومت من 16 الى 28 او حتى من 28 سويت زوم اوت الى 16 ما راح يتغير اي شيء في شكل العدسة ولا راح تتمدد العدسة زي بعض العدسات. فهذا الشيء بيساعدك اذا انت كنت مستخدم العدسة على جيمبل او مثبت اهتزاز، انه ما راح يحتاج انك انت توزن العدسة من جديد عشان انك انت زومت. فهذه تعتبر واحدة من المميزات اللي جدا رائعة بهذا العدسة. وطبعا طول ما انا اتكلم في هذا المقطع راح اشارك معاك بعض الفيديوهات والصور اللي مصورها باستخدام عدسة السيجما 16-28 f2.8 عشان تقدر انك انت تحكم بنفسك على اداء هذه العدسة في ارض الواقع. ولو بتكلم العدسة هذه موجهة لمين، هي موجهة لكثير من المصورين، سواء كنت انت مصور لاندسكيب او مصور اركيتكتشر او نقدر نقول مصور معماري، او حتى لو كنت انت تصور فلوجات، فهذا العدسة بحكم انه وزنها خفيف وفتحة العدسة فيها f2.8 وبنفس الوقت هي عدسة وايد، فهذا الشيء بيعطيك بعد جدا رائع وبنفس الوقت بيسهل عليك انك انت تستفيد من هذا العدسة. وطبعا واحدة من اهم المعايير اذا انت حاب تمتلك اي عدسة هو موضوع الشاربنس او الحدة. فهذا العدسة تقدر انك انت تطلع فيها بصور حدتها جدا عالية، زي ما تشوف قدامك راح اشاركك بعض الصور اللي تقدر عن طريقها تقيم مستوى الحدة في هذا العدسة. وامانة كانت الحدة جدا عالية، واداء العدسة معايا في مختلف ظروف التصوير ومختلف نقدر نقول ظروف التصوير كان ادائها جدا ممتاز، سواء كان بالفوتو او حتى بالفيديو. وراح اشاركك الان مجموعة من الصور ومقاطع الفيديو اللي تقدر انك انت تقيم فيها مستوى الحدة بهذا العدسة. وطبعا هذا العدسة يجي منها اصدارين بماونتين مختلفة، الاول الاي ماونت اللي هو لكاميرات الميرلس من شركة سوني، وبنفس الوقت للال ماونت لكاميرات كثيرة زي كاميرات سيجما وكاميرات لايكا. طيب جينا الان لموضوع السعر اللي يهم كثير من الناس ويهمني انا شخصيا. طبعا سعر هذه العدسة هو 3900 ريال تقريبا، أي ما يعادل تقريبا 900 دولار، واللي يعتبر سعر جدا مناسب إذا أنت حاب تمتلك عدسة وايد وبنفس الوقت فتحة العدسة فيها f2.8، واللي يعتبر نادرا ما تكون عدسة وايد ووزنها خفيف وبنفس الوقت بهذا السعر. وفوق هذا كله احب اذكرك زي ما قلنا في بداية المقطع انه بامكانك انك انت تركب عليها اندي فلتر، واللي يعتبر شيء جدا رائع على عدسة وايد. طيب خليني الآن أعطيك خلاصة تجربتي لعدسة سيجما 16-28 f2.8 الدي جي دي ان. أمانة هذه العدسة كان أدائها جدا ممتاز معايا، وبنفس الوقت أنا كنت دائما أفكر إني أنا أحتاج عدسة وايد عشان الفترة الجاية راح أحاول أكثف من الفيديوهات خارج الاستوديو أو خارج المكان هذا اللي أنا قاعد أصور فيه. فحبيت إنه أنا أمتلك عدسة تكون وايد وبنفس الوقت فيها عزل أو نقدر نقول فتحة العدسة فيها واسعة زي هذه العدسة اللي هي f2.8. فأمانة لما عرفت هذه العدسة إنه انتجتها شركة سيجما، قلت إنه هذه واحدة من العدسات المثالية اللي أنا أقدر أستفيد منها بحكم خفة وزنها وسعرها اللي يعتبر جدا مناسب، وبنفس الوقت فتحة العدسة فيها اللي هو ال f2.8. فبالنسبة لي أشوف هذه العدسة راح تناسب الكثير من المصورين، بالذات الأشخاص اللي يصوروا على مثبتات اهتزاز ويحتاج أن يكون عنده عدسة وايد ووزنها خفيف. فأمانة هذه العدسة بتلبي احتياج ورغبات الكثير من المصورين. فأحب أسمع منك الآن إذا أنت عندك أي أسئلة واستفسارات تخص عدسة سيجما الجديدة اللي هي 16-28 f2.8. أتمنى أنك أنت تكتب سؤالك واستفسارك في خانة التعليقات. أما إذا أنت استفدت من هذا المقطع فلا تنساني من اللايك، ولا تنسى أنك أنت تشترك في القناة وتفعل زر التنبيهات عشان يوصلك كل شيء جديد ممكن يطورك أنت كمصور. وإذا حاس إنه هذا المقطع ممكن إنه هو يفيد غيرك فياريت تشارك هذا الفيديو معه. أنا محمد مشعل، تشوفكم بالفيديو الجاي.